لا تأمن الدهر إن الدهر ذو غير وذو لسانين في الدنيا ووجهين أخنى على عترة الهادي فشتتهم فما ترى جامعا منهم بشخصين بعض بطيبة مدفون وبعضهم بكربلاء وبعض بالغريين وأرض طوس وسامراء وقد ضمنت بغداد بدر حلا وسط قبرين يا سادتي ألمن أنعى أسا ولمن أبكي بجفن من عيني قريحين أبكي على الحسن المسموم مضطهدا وإماما أم الحسين لقا بين الخميسين وكأن لسان الحال عند الزهراء بأبي وأمي فرقت يا دهر الخنا عصبة الأمجاد طيبة حوت لابا وبرض الطف لولا وبرض الغريب منها وسامراء وبغداد وما الرضا يا طوس وديت إلى هنا ولا بلد إلا فيها منهم رموس منهم جماعة بكربلاء دفنا بلا روح ويا هي مصيبة مصيبة المدفون في يا نازحا في طوس حي الله محيا وعميت عيوني من البكاء موسى بن جعفر فوق الجسر مرمي ثلاث الله وأكبر من جسمه الطاهر يفوح المسك الأذفار والله حسافة يا إمامي ما حضرنا